سند عسل. سهل تجي من تما تهرس شي حاجة. رجاء. عمر. لكن المشكل. هي بدات تسخن هذا شوية. المقلي. خبز مالكين كنشريو. داير طرف كبير. دايرة طرف كبير صافي خليه، انا ما بغيتش نولي نعاود. هاي لازم نمشيو سميتو المحكمة، نخليوكم الفطور موجود، الغدا موجود، فهمتي؟ شي واش ماما ما فطرتيش غدا؟ اجي اجي تفطر مني، اجي اجي اجي، ما تشديش راني راه. حيدي حيدي وليداتي، كي درتو كي صبحتو كي بقيتو وليداتي؟ رحنا غادا للمحكمة، المحكمة مع 12:30. ايوا انا قلت لها نوضي رجاء نخليو بعدا لويزا طايبة تاني نخرجوا من المحكمة نلقاو ما ناكلو. البنات في المدرسة، الله يخلينا ويخليكم على خير. انا كنقي هاد التوينه وليداتي، الله يوقف معاكم الا ما خليو داك الراجل دعيوات زوينين المونعين، الله يفرجها عليه، الله يطردك حديدو، الله يفاجئها عليه. راه اخوتي كاين شي اضراب، ايوا نتمناو الخير، هذا ما غنقول لكم اخوتي، نتمناو الخير. وتبارك الله عليكم الا خداكم. حاولت ما امكن ما نهضرش معاكم بزاف، راكم عارفين انسان كيصبح. تصبحوا في الخير والهلا خداكم. نتمنىكم تخليو دعيوات زوينة للمنعم. اليوم عنده جلسه نتاع المحكمة، وراكم عارفينها العزاز وكتدعاو معاه، وتنتمناو حتى حنا الخير يا ربي، وتسمعوا كلمة زوينة، والله يسهل عليكم وجزاكم الله كل خير على كل كلمة كتخليوها في حقنا طيبة. والصراحة الله اخوتي راه كاين شي اضراب مع اضراب نتاع المحامون. فعلى ما اظن البارح هضرنا مع المحامين ديالنا، ولكن كيقول لك غادي ان شاء الله يكون تاجيل. والله يجعل ربي دي طريق في الضيق في هاد العواشر يا ربي. آمين. وهذا رمضان صراحة الله كاملين كنعاينوا تفراك باش ما كان. المهم الانسان كيبقى هكا متشوق ومصوب، ونتمناو ربي يدير الخير. هادشي اللي غنتمناو. دابا لقيتونا غنطلعوا ان شاء الله للمحكمه، نتمناو نسمعوا كلمة زوينه، والهلا يخطيكم والله ينوركم، وباش ما كان ان شاء الله غنردوا عليكم. درنا فطيره اخوتي نفطروا، وديك الساعة نقلب الطريق. الهلا يخطيكم. وشكرا وليداتي، الله يطلق سراح آمين. كل واحد امين يا ربي، آمين. اللي في ديك الكربة الله يفكها عليه. امين يا ربي. وراكم عارفين اخوتي المغاربة القلب الطيب، راه السجن ما تبغيوش خوكم اللي ما مشاهدش، اللي يعطي السجن اللي ماشي مسلم. ما كيحس بالحاجة غير اللي مجربها. غير اللي مجربها واللي راه فيها مسكين. شتي البارح قسما بالله من دار، حيت هو من مشيت زرتو قال لي راه دوزو في الاخبار شي اضراب ما اضراب، انا ما في باليش تاع المحامون، قلت له راه يمكن ما كاين حتى شي حاجه. ولكن البارح من تاكدنا من الخبر من الاستاذ ديالنا، قال لنا كاين. صراحة الله والله مريم الا مسكينه تكبرت في وجهها وقالت لها اختي انا اللي حاسه بديك كتكوني معاينا فوقاش تجيك المحكمة وتتعرفي بلا كاينه هكا مثلا تاجيل، ولكن فيها خير ما نعرفوش احسن من الله سبحانه وتعالى، وفوق ما جا الخير غينفع. هذا دابا هو خوتي وليدات. حنا غنطلعوا ان شاء الله للمحكمة ونتمناو حتى حنايا الخير. هادشي اللي كاين واللي خطيكم باش ما كان دابا نردوا عليكم ودعواتكم معنا، وهانتوما ان شاء الله مع الفيديو ديالنا. الله يطول عمركم العزاز. سبق سبق عند جدك سير، ها سير، راه فين راه جدك، عيط لبا سير، يلا سير. حيكون خير، ما تكون والو ان شاء الله، غير قصة. فين غادي؟ لا لا دابا فين غادي تديها؟ غادي للحانوت. اوه بابا شنو غنشري لك؟ شنو غنشري لك؟ سند صافي، لا خطاك جدك صافي، هزك الماء. عطيها السي محمد شي حاجة. إيه، اللي تيتنكر شنو؟ قول سند شنو خصك؟ هذه دواي. شنو خصك؟ خليه يهز راسو، هز يلا هز يمشي. هذه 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 اي بعد ترى هو الدنيا. يلا زيد، يلا امشي زيد بشوي بشوي. قول ابا. فاطمة الزهراء تيهود الموتور. وانا تتهودني على رجليا، هو جبت الموتور. احلف بالله كتعيا تتعيا. غير خليه ياكل، غير خليه مصاب وغير سكتنا امي. كول. واش هو كي الباطل؟ كول كول البوحه. انتم قالت لك اميره، قالت له با سيدي فاطمة الزهراء كيودها بابا على الموتور وانا تودني على رجليا. عيطتي له؟ غيكون دابا جاي.